Assalama marhaba bikoum الناس الكل باش نشوفوا مع بعضنا ان شاء الله un tutoriel de création d'une application JDBC avec une base de données MySQL. L'objectif نتاع التوتوريال هذايا هو ان نصنعوا application ولا en réalité interface كروت تسمح لنا باش نعملوا الريشيرش l'ajout الموديفيكاسيون والسوبريسيون bien sûr aux sélections à la base de données على des données mais base de données de type MySQL. Donc les étapes اللي باش نتبعوهم ان شاء الله tout au long de ce tutoriel هما اول شيء باش نصنعوا ونحضروا الباز دوني نتاعنا بعد باش نصنعوا البروجي جافا اللي باش نخدموا بيه. Ensuite on va ajouter driver JDBC للماي اس كيو ال نشوفوا كيفاش bientôt bien sûr. Étape 4 هي l'établissement de la connexion مع الباز دوني. بعدها on va créer l'interface graphique. سي بون حضرنا l'application حضرنا الباز دوني باش نبداو نخدموا لي ريكيت نتاعنا et enfin on va tester l'application. مي قبل ما نبداو بلي زيتاب هذوما الكل لازمنا نفهموا سي كوا JDBC. Donc c'est quoi JDBC? C'est Java Database Connectivity اللي هو interface de programmation d'application يسمح لنا باش ناكسيدو الباز دوني. Donc la figure suivante تسمح لنا باش نفهموا اكثر شنو معناها والرول نتاع JDBC. Supposons اللي عندي application Java وعندي base de données quel que soit type نتاعها MySQL, Oracle ولا PostgreSQL. Donc باش تصير الكوميونيكاسيون ما بين l'application والباز دوني دونك يلزم نصبوا JDBC ولا يكون عندي JDBC اللي فيه JDBC Driver Manager اللي هو gestionnaire de pilote. الناس الكل تعرف شنو معناها بيلوت. هو بروجرام يسمح لنا باش يسمح للسيستم ولا بروجرام معين باش يحكي ولا باش يكومونيكي مع بيريفيريك. دونك لهنايا البيلوت باش يسمح لنا لاكسي للباز دوني ومهما كان التيب نتاع الباز دوني كل باز دوني عندها بيلوت خاص بها ولا JDBC Driver Manager هو اللي باش يكون مسؤول على الجيستيون de ces pilotes. Donc l'application pour communiquer avec une base de données يلزم يكون فما JDBC اللي باش يسمح له الجيستيونير دي بيلوت باش يحكي مع الباز دوني. ماناش مطالبين نخدموا بتو لي باز دوني تنجم تختار تيب واحد كيف ما احنا ان شاء الله باش نخدموا بالباز دوني ماي اس كيو ال. الوغ كل باز دوني عندها بيلوت خاص بها. اذا كان انت باش تستخدم الكليبس دونك تو دوا تيليشارجي الدرايفر اللي هو موجود اون ليني سينو تنجم تلقاه ديريكت في بار اكزومبل في النت بينز جوست تعمل له الانتغراسيون. باش نشوفوا الاسامي ولا لي نون دي كالك بيلوت المعروفين برشا. بار اكزومبل عندي الماي اس كيو ال اللي باش نخدموا به البيلوت نتاعو هو الcom.mysql.jdbc.driver. alors كيفاش تصير حكايه اني نستخدم JDBC في ابليكاسيون جافا؟ فما دي زيتاب لازم نتبعوهم ولا برينسيپ نتاعنا هو اول حاجه on va charger le pilote de la base donnée. بعد on va établir une connexion à la base. بعد on va exécuter les requêtes SQL. إذا كان عندي résultat on va l'exploiter et enfin fermer la connexion. كل étape من les étapes هذوما عندها كلاس خاصة بها. دونك لي كلاس المهمين اللي باش نستخدموهم هما الدرايفر مانجر اللي هو باش يكون مسؤول على الشارجمون والكونفيغوراسيون دو درايفر دو لا باز دوني. كونيكشن اللي هي باش تكون مسؤوله على الرياليزاسيون دو لا كونيكسيون باش ندخلوا فيها لي بارامتر d'authentification. ستيتمنت اللي هي باش تكون الانستركسيون ولا الكلاس اللي باش تسمح لنا اللي باش نكونيكتو باش نعملوا ليكزيكسيون نتاع لي ريكيت اس كيو ال. اي enfin result set اللي هي تسمح لنا دو باركورير لي انفورماسيون اللي باش ترجعهم الريكيت اس كيو ال اذا كان بيان سور فما ريزولتا. شاك كلاس من هذوما مربوطه باوبجي من الكلاس اللي قبلها والكلهم موجودين تحت الباكيج java.sql. هذاك علاش باش نعملوا import java.sql.étoile في اول الكود نتاعنا. دونك باش نشوفوهم ايتاب بار ايتاب.
أول étape هي chargement du pilote. Donc شنو معناها charger une pilote؟ Donc يكفي إني نشارجي la classe de ce pilote. Donc le chargement de pilote هو en réalité charger la classe de ce pilote. كيفاش تصير الحكاية؟ بالعادة pour créer une instance من classe يلزمني نستخدم المو clé new. par exemple باش نصنع personne جديد نعمل من classe personne نكتب personne p égale new personne. bien sûr ونادي الكونستركتور اللي عندي. لهنايا بما اني باش نعمل الشارجمون تاع بيلوت ولا الكلاس دو بيلوت باش نستخدم ميثود ستاتيك اللي هي الفور نيم واللي هي تابعه كلاس اسمها java.lang.class. بالضبط كيفاش باش نكتب class.forName وانتر بارونتيز باش نحط اسم JDBC نتاعي ولا اسم البيلوت دو JDBC نتاعي. alors par exemple pour se connecter à une base de données MySQL باش نستخدم اللينيه هذيا class.forName entre parenthèses entre double quotes باش نحط comme .mysql.jdbc.driver. La méthode forName peut lever exception de type java.lang.class.not فوت exception هذاك علاش لازم نعمل زاده try catch نتاعي à ne pas oublier. Alors une fois l'instance a été créée le driver manager ça y est يعرف automatiquement le pilote. Il est possible de demander maintenant une connexion à la base de données. Donc l'établissement de la connexion كيفاش تصير؟ En général, نصنع une instance de la classe connection باش نسميها con. Donc connection con égale وباش نحط فيها driver manager.getConnection entre parenthèses باش نستحق ال URL. طبعا نشوفوا شنو بالضبط ال URL هذايا باش يكون login و password. alors بالنسبة لينا الURL هو شنو بالضبط باش يكون بالفورما هذه JDBC :protocole:host:_port/nom bd. alors JDBC هو désigne le protocole وديما نلقاوها في JDBC ما تتبدلش. السوب بروتوكول بالعاده يكون السوب بروتوكول اللي باش يسمح لي باش نكونكتي على الباز دوني واللي هو بالعاده يكون اسم الباز دوني. مثلا في الكام تاع الماي اس كيو ال باش نلقى JDBC:/MySQL. الهوست هو باش يكون لوت اللي موجوده فيه الباز دوني اللي الباز دوني ايتي بيرجي عليه. البور اللي هو باش يكون البور داكسي لي سيستيم دو جيستيون دو باز دوني. اذا كان باش نخدم بالماي اس كيو ال باش يكون 3306. نون بي دي باش يكون اسم الباز دوني اللي باش نصنعوها. alors الميثود getConnection peut lever حتى هي exception de type java.sql.sql_exception. donc يلزمنا نزيدوا لهنا زاده try catch نتاعنا. example عندي لهنايا supposons اللي عندي باش نكسيدي على باز دوني اسمها formation موجوده على الماشين لوكال على اللوكال هوست نتاعنا وباش نخدم باس جي بي دي ماي اس كيو ال. اللوجين سيبوزون باش يكون ديفلوبر والمود باس باش يكون جافا. بيان سور لهنايا عندي كانت تفكروا حطينا اللي connection con égale driver manager.getConnection l'URL اللي كنا نحكوا عليه فيرغول. اللوجين هو l'autentification البارامتر d'authentification باش نكسيدي على الباز دوني نتاعنا. bien sûr login et mot de passe. donc l'exemple اللي عندنا كيف ما حكينا باز دوني اسمها formation موجوده على الماشين لوكال على سيستم دو جيستيون باز دوني دو تيب ماي اس كيو ال login developer والمود باس جافا. نجم نكتب chaîne de caractères ونحط فيها اليو ار ال وحده وبعد نحطها ديريكت كوم ايتون الاسم نتاعو هو الا ديريكتومون نحطه كامل لهنا. دونك ليكزامبل اللي عندنا شنو باش نحكي JDBC دو بوين التيب نتاع الباز دوني نتاعنا ولا السوب بروتوكول هو ماي اس كيو ال دو بوين دوبل سلاش باش نخدم على اللوكال هوست دو بوين
3306 اللي هي تبع الماي اس كيو ال سلاش فورماسيون، اسم الباز دوني اللي احنا قلنا سميناها فورماسيون، فيرغول اللوجين متاعي اللي هو ديفلوبر والمود باس متاعي اللي هي جافا. الوغ لاكسي على الباز دوني بالضبط كيفاش باش نعمل المانيبيولاسيون تاع الباز دوني، وهنا باش نستخدموا الكلاس ستيتمنت. دونك جو في كريي اون انستانس دو تيب ستيتمنت سميتها stmt واللي هي اكزامبل هنا بيان سور باش تعمل باش تستخدم لوبجي اللي صنعناه ديجا باش ياكسيدي للباز دوني دو فورماسيون. دونك statement stmt égale con.createStatement. Pour manipuler le base de données, en général نستخدموا différents requêtes, mais dans notre cas لهنا باش نستخدم الريكيت insert, update, delete ou select. Petit rappel. L'insert pour insérer, l'update pour modifier, delete pour supprimer ou select pour la sélection. إذا كان أنا باش نستخدم l'insert والupdate والdelete. Donc, je vais utiliser la méthode execute update. أما إذا كان باش نخدم la méthode select ou la requête select, donc باش نستخدم la méthode execute query. Alors, lors de l'appel, que ce soit de la méthode execute update ou execute query, باش نحط الريكيت entre parenthèses. ما هوش لازم عليا وين ما نستخدم ريكيت نعمل لها ستيتمنت خاصه بها، نجم نعمل ستيتمنت واحده ونحط فيها تو معناها كل مره نحط فيها ريكيت معينه. عندي اكزامبل سيبوزون اني باش نعمل insert into تابل بار اكزامبل، عندي تابل برودوي وعندي لي فالور اللي باش ندخلهم في التابل. دونك باش نعمل string rec equal نحط الريكيت اللي حاجتي باش نعملها l'exécution تاعها، وبما اني باش نعمل insert donc je vais utiliser la méthode execute update entre parenthèses نحط الريكيت. دونك شنو باش نعمل statement stmt equal con.createStatement stmt.execute update requête. Bien sûr l'exécution تاع الريكيت peut lever l'exception SQL exception. في الكا وقت اللي نستخدم select étoile وقتها يلزمني كيف ما قلنا نستخدم execute query، la méthode execute query. alors bien sûr وباش نحطه هذايا بون لهنايا كان تلاحظوا ديريكت عملت stmt.execute update alors que هنايا عملت variable de type résultat de type result set حطيت فيه stmt.execute query خاطر select باش ترجع لي une abstraction de base donnée باش ترجع لي بارتي والا الباز دوني كامله، بسامحوني والا التابل كامله اللي باش نخدم عليها. دونك لهنايا جوست باش نفهموا اكثر الكلاس result set هي classe qui représente une abstraction d'une table qui se compose de plusieurs enregistrements معناها حسب الريكوبيراسيون دي دوني اللي حنايا طالبينها. لي برينسيپ با الميثود اللي باش نستخدموهم الجيت انت اللي باش ترجع لي انتي، الجيت فلوت، جيت ديت. فما نيكست اللي هي من اهم الحاجات اللي باش نستخدموها اللي permet de se déplacer sur le prochain enregistrement وترجع لي فولس اذا كان وصلنا لفان de l'enregistrement ولا de tableau. Close pour fermer le result set. Alors on passe maintenant l'étape de création de l'interface CRUD. بعد ما فهمنا شنو معناها جي دي بي سي وعرفنا شنو بالضبط باش نخدمو، نبدو في لي زيتاب نتاعنا. قلنا لي زيتاب اون رابيل عندي البارتي الاولى بالكل هي باش نصنع الباز دوني، بعد جو في كريي البروجي جافا، ensuite باش نستخدم ولا باش نجوتي درايفر جي دي بي سي ماي اس كيو ال اللي كيف ما حكينا باش نستخدم كلاس بوان فور نيم ودرايفر مانجر،
وبعديك établir la connexion bien sûr بالدرايفر مانجر ونخدم les requêtes نتاعي وغيرها créer l'interface graphique et manipuler الباز دوني. دونك اول حاجه باش نعملها هي انه يلزمني نحضر l'environnement de travail نتاعي. l'environnement de travail اللي هو باش يكون متكون من نت بينز. بون بالنسبه لينا باش نستخدم نت بينز الفيرسيون 8.2 كومبليت، وباش نعمل الانستالاسيون نتاع الويب سيرفر اللي باش نستخدم بعد منه البارتي نتاع الجيستيون دو باز دو دوني اللي هي الماي اس كيو ال، وفيه ديجا البي اتش بي ماي ادمين اللي سهل لي الخدمه.